آخر مالتيو صقري يلسلس صقري نزدرق صقري يلسلس ينوح نزسحاوة صقري كاورما زي صبو غيره ጫፍ እስካው ጫፍ እየለኸየ ቆርወት በደንብ ምሰስተው እስካው ጫፍ እየለኸየ ጽቦ ጌርገን ሰላም ኩራት ተኸታተልቲ ድሕና ዲኹም ከመይ ኣለኹም ኣነ ሰላም እየ እግዚአብሔር ይመስገን ከምታ ኣነ ሰላም ዘለኹዎ ንዓኻትኩም ሰላም ይምነ ኣብ ህይወትኩም ጥዕና ኣብ ስራሕኩም ኣሳልጠው ይምንየልኩም ለማዓንቲ ድማ እንታይ ይሕዘልኩም ንመጽእ ዘለኹ ደቂ ኣንስትዮ ኣሕዋተይ እሺ እዚ ላው ሰራርሑ ማለት እዩ እዚ ተምሪ እዩ ፍረ ተምሪ ማለት እዩ ፍረ ተምሪ በላዕልያ ኸን ሲ መብዛሕትኡ ሰብ ይጉሕፈዮ ማለት እዩ ግን ብዙሕ ጥቕሚ እዩ ዘለዎ ማለት እዩ ወላ ትኩሕሉ ባዕሉ ካብዚ ኢል ስራሕ ጨጓዓይና ካለ ጽቡቕ ንኸወፀልካ እውን ብደንብ እዩ ታራ ዘለዎ ማለት እዩ እዚ ብደንብ ንሓዝዎ በደንብ እዚ ሕጽም ነብሎ ማለት እዩ ዝኾነ ቱ ማዓር ነገር ወይ ዝኾነ ነገር ከይህልዎ በደንብ ንሓዝዎ بما يزحزو مجمرة بما يطرح مالتي كم زي قرب دم بيحزو هي قريتها حد يدي كاميرا حد يدي سلسلة سرح له يو كم زي قرنا بدم بنحزو كلتا جيزة سلستا جيزة دقاقيمنا مسحازونا يو كم دي قيرنا مسحازونا يو مالتيو مسنطفنا يو اوزي نحمسو نقلو مالتيو تبو قيرنا اوزي نقلو تفرونسي كم شمبرا قصعدايق قيحي انتي زبال قيح يصليمي كم شمبرا خوين زيلا بنا يمثل دسكل مالتي همزي غيرنا بدنبي نقالي مالت نسمع معنا مالتي نحر راسو ان خف بين حدينايو غو طره غو استقال وي سخون حزي بدنبي نسمع معنا ايدنا كيف لنا همزي غيرنا نبلو مالتي أوزي أنا استجاج هو جن كمزي أيلان هاليت كتوز أقلكن مالتيو كمزي أيلان هاليت كتوز أقلكن بسعدة كمزي أيلان هالوت مالتيو أنا بتعمل يسألي مية أنا لازم كوا مخنيات انتايو نسختكن كمزي أجيركن كتوز أقلكن مالتيو كتسألوا ما يقول كنيد بدنبي مكازي أخلتن مالتيو أنا تاي جيرة إنه كتسألوا ما يقول كني مالتيو نتيجين إزي تماشين نهيك أدميو ብዙሕ ኣይጥሕነለይ ስለዚ ኣይጥሕነለይ ትፍረ ተምሪ ድማ ጠንካራ ስለ ዝኾነ ንኸምኡ ኢለ እየ ጸሊመዮ ማለት እዩ እምበይ ክተጸልሞ ኣየብልክንን ማለት ልክዕ ቡና ክኸውን ኣለዎ ማለት እዩ መና ጸሊም እንድሕር ዳ ኮይኑ ሓሪሩ ትርጉም የብሉ ማለት እዩ ኣነ ግን ሕዚ ልክዕ ቡና ኮይኑ ማለት እዩ ልክዕ ከም ቡና ዘጸለምክዎ መሲልኒ ነይሩ ግን ኣየጸለምክዎን ጽቡቕ እዩ ማለት እዩ እና ከምዚ ኣጌርክን ብደንቢ تجورنا مالتيو زيادة تطعيم الزلهم زيت زيتون ويكعة ويرا زيت تاليكن تجورنا مالت بوت بوتو هم زي أجيركن بزيت زيتون ويكعة ويرا زيت ويكعة كوكونا زيت تتكم زيت عين نايت أقول زعجم يبلن مالت بوت بوتو مالتي هم زي أجيركن جنا حزان زيان إشتني يجير زلهم جين كوس خليه مالتيو كم بزح أقولهن تحرر بزح أقولهن كوين كون عاوز يحط جورا لطخلها حزناتي كوس خليه زيان إسرانيين كسخليه مالتيو حزي وسخلو مالتيو وسخلو كمزي كوينلو مالتيو بدعمي يصبو تمري نحنا نقحفو إناجد بدعمي تستيطوم اللو مالتي خمزي أغيركن بدنب غيركن لواويسكن بدنبي أما ساسيلكن مالتيو يكرتا كما عمقن زأخلك العمقن تجورا مالتي
تمر عم بتعمي بزحي زخون كمر يزبل ناتي يكون بزحيو نيرو حزي بفلاي نايزو رمضان حزي خزلا بتعمي يصبو ناي رمضان تمرين هاول عخن تحرأكيبن بتعمي يصبو ورالو مالتيو بقيركن تتغامالو رأيخن مالتيو مال حنتي نحنا نديرو إينا قيلة بتعمي بزح لو دعاروات لنا ور مالتي سلازي هنجا قيركن تتغيمكن حزي كما إيها قورا مالتيو بدنبي أسمع معيية بدنب ون كنت حن لكن مالتي حزي مستطحنة بقى بتعمي لسلوس كوينو حزي زخون زيت تقورا لتخلها مالتي حزان يوسخل له مالتي زيت السرح هو زيتي قالني بقى نفر تسألي مكأمن غير جل سرح وزيت لن حام أي جورا مالي سلزي حزي كتقاسمو إياه مالتي حازر ريال حر 24 ساعات مالتي عاو دقة تقمطو منم يتسقم زيولو لجبر عين خن تخوين كلا قنيس كان كتقمط على تخيلهن أزي قوان تخجبر سكي تتعيمنو مالتي قوان تخجورو لمن تحرداتو قوان تزي تعيمن نجن كدرو يايا أزي حزي كجورو ليا جاقري طالي ليا زاني حقتا جاقري قاتان طالي ليا زاني حيتا مشتن حزي كم زي يلخو مالتيو كم زي يلخو حزي كجورو ليا دحريخو مشيتو مسجوركو حدا خستايله دحريخو مشيتو حزي مشيتي كي مشيتكو بدن بكجورو ليا مالتي وشتو بدن بتقروتي جيرة بدن بتسمع معي هوزل علي زر الله مستيات سلازل يوزل علي كيف نبال تسقي منا اللي بدوي مع الكاميرا انا ويحني كفيل عيتعاملني زو قوانت جيرة اللي نرقن يتعاملني بيدي حشنا مالتي حز بدن بي خمس جيرة كتاسمو ايو مالتيو سويت زلولة يطفئي لنأجين ندعي سويت ون صبغي ولني راح أودز هنا رخوة مالتي حزي زي مول داسي مية له مالتي قروتي داسي مية زله جوقري كتقسم جزيرة خوكي حزي كم زي جيرية كله جيرة له مالتي زي عيني قوري له عينها اللي بتعمل يصبو جبر عينه وني وصيت فراتم بتعمل يصبو نجبرنا اللي بتعمل يزت انكرو لسلس خوان يزت أمه مالتيو زي بوشتو بدم بجرنا نحدنا قروت جرنا له جبرنا كنا عقلي خيلي قروتنا والمتحمي تنكر زخون حز خمس جيري اللهو بزيتون جبرك وسخل منتني لا مالتي تقحل بعلون كوزي كوين سرحو زخحل زقبرسي كوزي يسرح كفرة تمرو مالتي حزي كم زجيرة اللهو كم زجيرة نحد ساعات كوز محيو ما دحري حد ساعات حزازيبا مزي اللهو مالتيو تحزازيبا كم تري يتجبري مالتي بتعمي وزع ما خوينو كوينو كم زجيركن بدنبي الحزازيبا مزي دحر حد ساعات مالتيو كم زي أجيركن بدنبي تجبر هلا همزي أجيرة بدنبي جير له حزي متحزز يا مزي له حزت أيه جور له زيت جور لي يا مالتي زيت جور لي حزت تقوم زيت رمح هذه السرحة يعني را مالتي بقنفر جيرة بزليم كمان جيرة بزمارينة جيرة سرحة وزيت اللاتني حزي بقى جيرة ياخد كمان مالت بقى جيرة إذا زيتي
እዚኣ እያ ሕዚ እዚኣ ተጠቒማ ትጨጉረታ ያጎሮ ሕዚ ብትኩሱ ብርሑስ ንሃለየ ኣይሙሽጠን ግን ኣብ 4 ወይ 5 ቁጥጥር ክሰርሐዮ ማለት እዩ ብድሕሪ ቁጥጥር ምስ ሰርሕኽዎ ኣብ 3 መዓልቲ ገለ ክፈትሕ እዩ ብድሕሪ ኣብ 3 መዓልቲ ክትፈትሕ ተለኻ ብጣዕሚ ስኡል ልክዕ ከምዚ ዝዓየመ ጣፍ ልስሉስ ስኡል ዕፅፍፅፍፅፍፅፍ ዝብል ጣፍ ከምኡ እዩ ዝኸውን ማለት ከምዚ ልክዕ ዝተስታረረ ባሊስትራ ዝተሰርሐኻዮ ብማሽን ዝተሰርሐኻዮ ገለ እዩ ዝመስል ብጣዕሚ እዩ ቆንጆ ዝኸውን ሕዚ ከምዚ ገይረ ከምዚ ገይረ ብደንብ ትክሽካ ውሽጡ ገብረሉ እዮ ማለት እዩ ከምዚኣ ገይረ እስካብ ውሽጣ ብደንብ እቲ ቅብኣት ከስትዮ እየ ተቐብኣት እንድሕር ዳ ደሊኽን ኮይንክን ቅድሚ ህዚ ዝሰርሐዋ ቪድዮ ላ ኣብኣ ትሪኣ ትኽእላ ኢኽን ማለት እዩ ኣሰራርሓ ናይ ዘይቲ ናይ ቅብኣት ኣብኣ ጌርክን ክትሪኣ ትኽእላ ኢኽን ማለት እዩ ሕዚ ንረኽኖ በቃ ማለት ፅቡቕ ኮይኑ ንረኽኖ ማለት እዩ ብጣዕሚ ልስሉስ ዝኸውን እዛ ከምዚ ዓይነት መቐቢኢት እውን ብጣዕሚ እያ ትጠቕመክን ማለት እዩ ጠቓሚት እያ ተጠቐማላ ከምዚ ዓይነት ምክንያት ውሽጢ ቆርቦትካ ብደንቢ ስለተስትየልካ ብጣዕሚ እያ ፅብቕቲ ኣነ ብጣዕሚ እየ ዝፈትዋ ከምኣ ዝበለት ግዝኣ ማለት ርካሽ እያ 2 ቅርሺ ድያ 2 ሪያል ድያ 3 ሪያል ኣካባቢ ይመስለኒ እንኳን ብዙሕ ገይረላ ካብዚ ገዛ ሕዚ 5 ሪያል ገለ ኮይና ትኾን እያ ግን ገዝኣ ማለት ብጣዕሚ እያ ፅቡቕ ጨጉርካ መለስለሲ ኢሉ ውሽጢ ቆርቦት ብደንብ እያ ትገብረልካ ስለዚ ለዚ ቻናል እውን ሓድሽትን ዝኾንኩን ሰብስክራይብ ግበራለይ ላይክ እውን ግበራላ ማለት እዩ ምክንያቱ ሰብስክራይብ ትገብረ ናብ ብዙሕ ሰብ ስለዝብትኖ ማለት ስለዚ ናይ ሎማዓንቲ ትሕዝቶ እዚ